وحده من اخطر الاخطاء اللي كنشوف اللي انا براسي درتها، والثقة العمياء في السماسريه. كاين بزاف منهم اللي كيعطيوك معلومات ناقصه وبعد مرات مغلوطه، ماشي حيت هما خايبين، ولكن غير حيت الهدف ديالهم وانهم يبيعوا كيف ما كان الحال. ماشي يضربوا معاك الحساب باش تشوف واش العقار يصلح لك ولا ما يصلحش لك. كيجي تيقول لك هذه راه هوته وهنايا راه كاين demande وغتكريها ب 6000 درهم لا غد ليه، ولكن الحقيقة تقدر تكون مختلفة، تقدر يكونوا الجيران كارين غير ب 3000 درهم، والحقيقة ما عندها حتى علاقة بداكشي اللي كيقول لك. في هذه الحالة شنو خاصك دير باش تحمي راسك؟ اولا دير المقارنة لراسك، شوف مواقع بحال مبواب، افيتو، وشوف عقارات اللي كيشبهوا هادشي اللي بغيتي تشري شحال كيديروا في المنطقه، لا من ناحية الثمن لا من ناحية الكرا ديالهم. ثاني حاجة، هبط لل terrain ودير شي زياره، ماشي غير باش تشوف الشقة ولا المحل، ولكن شوف حتى الجيران، الشارع، واش كاين صداع تما، وحتى ال client اللي كيجي لهاد المنطقه. ثالث حاجه، سول على الكرا في ديك البلاصة شحال واصل، ماشي شحال ممكن يتكرا، ولكن شحال فعليا الناس اللي خدامين في ال secteur كيدخلوا. رابع حاجة وهي المفضلة عندي، هو نستاشر مع مستثمرين وماشي غير مع السماسريه. السمسار عنده مصلحة في البيع، ولكن المستثمر سبق وداز من ديك التجربة ويعطيك الراي ديالو بطريقة محايدة وعمليه.